أيها الكرام، أدركوا أنفسكم. في هذه الليالي تسكب العبرات وترتفع الدعوات وتنزل الملائكة. في هذه الليالي يا أخوة نزل القرآن العظيم: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. من أراد يا أخوة أن يوفق في استغلال هذه الليالي التي إحداها يرجى أن تكون ليلة القدر، يعني العبادة فيها خير من 1000 شهر، يعني أكثر من 80 سنة، فليرتب جدوله. يعني من بعد الفطور حتى صلاة التراويح ماذا تستذكر الله تعالى؟ بماذا تستذكر الله؟ بماذا تستغفر؟ ماذا تقول؟ بعد التراويح إلى القيام ماذا تستعمل؟ من القيام إلى الفجر ماذا تستعمل؟ رتب جدولك ترتيبا دقيقا، وحدد الأذكار العظيمة اللي لها أجور عظيمة، مثل لا إله إلا الله وحده شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الأمر الثاني: حدد الأهداف العظام حتى تدعو بها، حتى بإذن الله ينيلك الله إياها، فلن يخيبك الله أبدا. لا والله، وقد تنزلت الملائكة، وقد تفتحت أبواب الجنان، وقد تنزلت الرحمات، تنزل الروح والملائكة فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.